اليوم حسن مثنيه. وفائنا لتائر، وفائنا لشهدائنا ان نستمر الى ان نحقق المطالب، نحقق المطالب اللي استشهدوا من اجلها. شكرا جزيلا، ونتمنى ان تكون خاتمه هاي. على صوت الفاتحة. مسبوقة يا شباب، مسبوقة بالصلاة على محمد وال محمد. اللهم.